مرحبا التلاميذ الجدد المشترك في حصة أخرى من حصص الرياضيات، ودائما في درس جينيراليتي سور لي فونكسيون. وغنخدمو اليوم تمرين آخر. التمرين يقول اون كونسيدير لا فونكسيون اف ديفيني باغ اف اكس تساوي جوج اكس على واحد زائد اكس او كاري. السؤال الأول ديتيرميني دو دي اف. إذا غنجي هنا ندير دو دي اف اكس ابارتيان ا ار تيل كو داكشي اللي عندي في المقام واحد زائد اكس او كاري يقابل صفر. هادشي شفناه في مجموعة التعريف. إلا دائما ملي تكون عندي دالة متخاطئة ومغرافيك تنشوف داكشي اللي عندي في المقام خصو يخالف صفر. غنحلو هاد المعادلة، غتولي اكس ابارتيان ا ار تيل كو واحد غنرجعو للطرف الثاني غتولي اكس او كاري ديفيرون دو موان زان. صافي، هذا عدد موجب، هذا موجب وهذا سالب. مع عمر الموجب تيساوي السالب. اذا هذه المعادله ما يمكنش نحلها. ما تقولش لي راه غندخل جذر هنا وندخل جذر هنا، هذا سالب ما عندكش الحق. صافي، اذا دير اف مباشره هي ار. بمعنى راه اي عدد طاح لك في راسك راه ممكن تحسب ليه الصوره بهذه الداله. راه دائما المقام ديالها يخالف صفر سواء كان عدد موجب ولا عدد سالب. بالنسبه للسؤال الثاني، montrer que f est une valeur maximale. اشنو تعني هذه؟ دونك كنقولوا واحد est une valeur minimale ولا maximale؟ دابا maximale. هذا يعني ان اشنو تعني هادشي؟ تعني بان f دي x صغار من واحد. صافي، اذا باش تبين بان f دي x صغار من واحد غادير f دي x موان زيرو، خاصك تلقاها صغر من صفر. اذا دائما ملي تكون السؤال ديال فالور ماكسيمال ولا فالور مينيمال عرف راسك راه خصك دير ايتوديي سيني. اذا خصنا ندرسو الاشاره ضروري. دائما الفالور ماكسيمال مع المينيمال ضروري ندرسو الاشاره. اذا ماكسيمال اف دي اكس صار من داك العدد اللي بغا وتنحسبو الفرق ديالو خصنا نلقاو صغر من الصفر. اذا هذه هي الخطوه اللي غنديرو باش نجاوبو على السؤال الثاني. إذا اش غندير؟ غندير اف لي اكس، دونك سؤال جوج اف لي اكس موان زان تيساوي شنو هي اف لي اكس؟ هي دوز اكس على واحد زائد اكس او كاري موان زان. صافي، تتساوي غنوحد المقام غتولي دوز اكس ناقص واحد عامل هادي واحد زائد اكس او كاري على واحد زائد اكس او كاري. هذا توحيد المقام، درت هذا بهذا. غنشر غتولي دوز اكس موان زان موان اكس او كاري على واحد زائد اكس او كاري. غندير اكس او كاري غتولي موان اكس او كاري بلس دوز اكس موان زان. صافي، درت غيرت البلايص ديالو حيت المجموع تبادلي على واحد زائد اكس او كاري. اشنو قلت لكم قبيله؟ خصني ندرس الاشاره، إذا دابا فاش قاديتو خصني ندرس الاشاره. هادشي كامل خصني نلقاه صار من صفر. اكس او كاري عدد موجب زائد عدد موجب، اذا غيبقى موجب مع واحد فهو عدد موجب. اذا هنايا موجب ما عنديش فيه المشكل، المقام عدد موجب. بقى ليا الفوق ما غاديش نعرف الاشاره ديال هذا تندير دلتا. اذا خصني نحسب دلتا مادام انه كان او كاري اذا خصني ندير ليه دلتا. دائما شي حاجه فيها او كاري وبغيتي تدرس الاشاره فراسك راه غتحسب الدلتا. غنجي لهنا غنحسب دلتا. دونك المعادله دونك غنكتب ليه هنايا سيني دو اف لي اكس ناقص واحد اي لو سيني ديال اش، حيت قلنا هذا موجب اذا تبقى الاشاره ديال الفوق ديال ناقص اكس او كاري زائد دوز اكس موان زيرو. غنكتب ليه هنا اشاره اف لي اكس ناقص واحد هي اشاره الفوق. صافي، وغنحسبو الدلتا هادي. إلا غنجي هنا نحسب الدلتا ديالي، دونك دلتا اشنو تيساوي؟ هي بي كاري ناقص 4 أ سي. اشنا هي بي كاري؟ هي جوج او كاري هي 4 ناقص 4 أ هي ناقص واحد و سي حتى هي ناقص واحد. صافي، ناقص واحد ناقص واحد هي واحد، إذا غتعطينا 4 ناقص 4 تساوي صفر. ملي تلقاو دلتا يساوي
صفر صافي. إذا راه ممكن نديرو دونك عندنا حل واحد اللي هو إكس تيساوي ناقص بي على جوج أ. إلا بغينا نديرو طابلو سيني، إذا ناقص بي هي ناقص جوج على جوج ناقص واحد على ناقص جوج، إذا تتساوي واحد. غندير طابلو سيني ديالي، إذا ما ناقص ما لا نهاية واحد زائد ما لا نهاية. هنايا إف دونك ماشي إف في إكس هي إذا غتعطينا ناقص إكس أو كاري زائد جوج إكس ناقص واحد. هنا تنكتبو مادام أن دلتا يساوي صفر، إذا إشارة أ سيني دو أ، وهنايا سيني دو أ، إذا ما تتغيرش. كي دايرة سيني دو أ سالبة، إذا هنايا سالبة وتتبقى سالبة هنا صافي. إذا كي لقينا الفوق لقينا سالب، دونك راه إف لي إكس، إذا داك هادي لقيناها سالبة، مادام أننا قلنا لو سيني دو إف لي إكس ناقص واحد هي السيني ديال هادي ولقيناها سالبة، دونك راه إف لي إكس ناقص واحد صافي. كي داير راه صغر من الصفر. ألوغ إف لي إكس هي اللي قلنا قبيلة راه صغر من واحد، d'où واحد est une valeur maximale. نكونو قد جاوبنا السؤال الثاني. السؤال الثالث مونطري كو موان زا est une valeur minimale هاد المرة. إذا بنفس الطريقة باش نعطيكم كيفاش غتجاوبو ليا. إذا أشنو قلنا؟ بغينا موان زا est une valeur هاد المرة مينيمال، بمعنى اف لي اكس أكبر أو يساوي موان زا. وكيفاش نبينو؟ باش نبينو هادي خصنا نبينو هادي، باش نبينو هادي يكفي نبينو الفرق ديالهم ديال اف لي اكس موان زا، حيت ديما موان اللي كاينه خصنا نلقاو هادشي أكبر أو يساوي صفر. إذا غنعاود تاني غندرسو الإشارة ديالهم، إذا غتجي تاني غنحسب هاد الفرق. دونك اف لي اكس موان زا، موان مع الموان غيولي عاولي بلوس، هي اف لي اكس بلوس ان. غنجي لهنا اف لي اكس موان زا يساوي شحال هي اف لي اكس؟ هي دوز اكس على واحد زائد اكس او كاري. غنزيدو عليها واحد، غنوحدو المقام، غتولي دوز اكس زائد واحد في هاد العجبة هي واحد زائد اكس او كاري على واحد زائد اكس او كاري. عاوتاني بنفس الطريقة صافي. كي داير اكس او كاري فهو عدد موجب، زائد غيبقى موجب، زيد عليها واحد غيبقى موجب. إذا هنا ما عنديش فيه مشكل، كبر من الصفر. بقى لي الإشكال هنا هذا موجب، ولكن هذا ما عرفناش واش موجب ولا سالب، ما عرفناش شكون اللي كبير صافي. إذا حنا غنوصلو بأنه راه موجب، إذا غنديرو غنكتب ليه لو سيني ديال اش؟ ديال اف لي اكس ناقص واحد اي لو سيني فين شكينا بالفوق ديال اكس او كاري بلوس دوز اكس بلوس ان. إذا غنحسب ليه ديلتا ونشوف اش غادي ندير لهم. ديلتا هي بي كاري ناقص 4 سي، بي كاري هي 4 ناقص 4 أ هي واحد و سي هي واحد. إذا تساوي 4 ناقص 4 هي تساوي 7. إذا نتا هي عندها حل واحد يساوي ناقص بي على جوج أ اللي هي ناقص بي شحال؟ هي ناقص جوج على جوج هي ناقص واحد. إذا غندير طابلو سين ناقص واحد زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. وهنايا دائما السيني دو أ مادام أنها تساوي صفر، وهنايا السيني دو أ. كي داير السيني دو أ هاد المرة فهي موجبة،
إذا هذه موجبة وهذه موجبة، إذا كي داير هذا العدد الإشارة ديالو فهي موجبة إكس أو كاري زائد 2 إكس زائد 1. إذا راه موجبة وهذا موجب، إذا الموجب على الموجب تيبقى موجب دو صافي. إذا غنكتب ليه اف لإكس ناقص 1 أكبر من أو يساوي صفر. إذا اف لإكس أكبر من أو يساوي ناقص 1. Donc ناقص 1 est une valeur minimale de f. صافي. السؤال الموالي montrer que f est impair. إذا غندوزو السؤال الرابع. قلنا باش نبينو بأن f impair باش كنقول ليه pour x appartient à مجموعة التعريف ديال القيمة هي r تموين x appartient à r. إذا هادي صحيحة ياك. إذا تنحسبو الصورة ديال ناقص x غندير ليه f x غادي تساوي هي 2 x على 1 زائد x أو كاري. قلنا باش نبينو بأنها بير ولا امبير ديما تنحسبو الصورة ديال ناقص x غتعطينا 2 ناقص x على 1 زائد ناقص x أو كاري. إذا هادي غتعطينا ناقص 2 x على 1 ناقص x أو كاري يعني x أو كاري، حيت أو كاري تيحيد لي هداك الناقص تتساوي هاد الناقص ممكن نجيبو لهنا تتساوي ناقص 2 x على 1 زائد x أو كاري. هادي هي f ل x مع هاد الناقص غتعطينا ناقص f ل x. دو f est une fonction impaire. اتفقنا؟ إذا السؤال واضح. قال لنا السؤال الخامس montrer que دونك غنحسبو لو تو دو فارياسيون خصنا نلقاو داكشي اللي بغا. دونك غناخدو دو ريال. دونك السؤال الخمسة غناخدو واحد A appartient à R et P appartient à R. صافي. ولا تقول لي A et P دو ريال وغنحسبو التو دو فارياسيون. شنو تيحسبو التو دو فارياسيون؟ تو A P قلنا تيساوي إكس إكغيك ماشي أ بي، حيت هنا إكس إكغيك اللي تعطاو لينا إكس إكغيك صافي. إذا هنا ناخدو إكس وهنا ناخدو إكغيك إكس إكغيك بحال راه ممكن تخدمو بأ و بي وعوضو ليها أ و بي. إذا شنو تساوي؟ تساوي إف لإكس ناقص إف لإكغيك على إكس ناقص إكغيك صافي. باش ما ندوخوش نحسبو وحدة بوحدة. اشنا هي اف لي اكس عطات لينا اف لي ايكغيك غنعوضو اكس بايكغيك صافي. غنجي لهنا غندير اف لي اكس تيساوي 2 اكس على 1 زائد اكس او كاري. راه لا فشي لا درتي عاود بي و اف لي ايكغيك اشنو تيساوي؟ تيساوي 2 ايكغيك على 1 زائد ايكغيك او كاري صافي. من بعد اشنو غنحسبو الفرق ديالهم؟ اف لي اكس ناقص اف لي إيكغيك. غنحسبها هنايا اف لي إكس ناقص اف لي إيكغيك. إذا بديت حاجة بحاجة، حسبت هادي هي الأولى حطيتها، حطيت هادي هي الثانية، غادي نحسب الفرق ديالهم عاد نقسم على هادي باش ما نلوحش في الحساب. اف لي إكس هي 2 إكس على 1 زائد إكس أو كاري ياك ناقص 2 إيكغيك على 1 زائد إيكغيك أو كاري. إذا حاجة بحاجة صافي. هنايا غنوحد المقامات هادي عبر هادي وهادي بهادي. إذا اف لي إكس ناقص اف لي إيكغيك تيساوي جوج إكس باش غنضربوها في 1 زائد إيكغيك كاري
وهادي غنضربوها في هادي ناقص جوج إيكغيك عامل لي واحد زائد إكس أو كاري. صافي هنا الجوج ديال هادو واحد زائد إكس أو كاري واحد زائد إكغيك أو كاري. ممكن نكمل هنايا ماشي مشكل نمسح هادي. إذا اش عطينا دونك اف دي اكس ناقص اف دي ايكغيك. ممكن نشر هي عطينا جوج اكس في واحد هي جوج اكس إيكغيك أو كاري هي زائد جوج إكس إيكغيك أو كاري ثم ناقص جوج إيكغيك ثم ناقص جوج إيكغيك إكس أو كاري ناقص جوج إيكغيك إكس أو كاري. هنا ودابا نخليوه على شحال بغاو هكا هنا واحد زائد إكس أو كاري واحد زائد إيكغيك أو كاري. صافي هادي مع هادي غنجيبو الحدا بعضياتهم دونك اف لي اكس ناقص اف لي إيكغيك هي جوج إكس غنجيب إيكغيك حداها هي ناقص جوج إيكغيك وهادي اللي فيهم أوسيتان حدا بعضياتهم جوج إكس إيكغيك أوسيتان ناقص جوج إيكغيك إكس أوسيتان على واحد زائد إكس أوسيتان عامل لي واحد زائد إيكغيك أوسيتان. غنعمل الفوق بغيتي تعمل كلشي بجوج عمل بجوج بغيتي تعمل هادي بجوج وهادي بجوج. صافي إذا اش عطينا جوج عامل لي إكس ناقص إيكغيك عملت هادو بوحدهم وهنايا عندي جوج إكس إيكغيك أوسيتان هنايا جوج إيكغيك إكس أوسيتان ممكن نعمل بجوج إكس إيكغيك بالناقص بغيتي نعمل بالناقص نعمل بالناقص بغيتي تعمل بالزايد نعمل بالزايد جوج إكس إيكغيك. صافي إذا هادي غنحيد ليها جوج ونحيد ليها إكس ونحيد ليها واحد إيكغيك إذا غيبقى إيكغيك واحد نخليوها بالزايد يلا ناقص وهادي عاوتاني غنحيد ليها جوج إيكغيك إكس إذا غيبقى ليها إكس على واحد زائد إكس أوسيتان واحد زائد إكس أوسيتان عامل لواحد زائد إيكغيك أوسيتان. نتمنى حتى لهنايا يكون كلشي واضح. عندي هنايا إكس إيكغيك حتى هنايا ممكن نخرج منو إكس إيكغيك ونعمل بكلشي يعني غنعملو بداك إكس إيكغيك راه مازال ما قسمناش على إكس ناقص إيكغيك يلاه حسبنا إف دي إكس ناقص إف دي إيكغيك. دابا ممكن نحسبو دونك إف دي إكس ناقص إف دي إيكغيك باش نكمل هنايا نعملو إكس ناقص إيكغيك بجوج إكس ناقص إيكغيك. صافي اشنو غيبقى هنايا غتبقى واحد دابا غتبقى عندي واحد وهنايا مادام ان هادو مقلوبين اذا غادي يخرج لي واحد ناقص هنايا ناقص جوج إكس إيكغيك إذا عملنا بجوج. إلا بغيتي تبان لك الأمور واضحة ها هي اشنو عندي جوج إكس إيكغيك عامل لي إيكغيك ناقص إكس. إلا ما عرفتوش منين جاني هاد الناقص أنا عندي إيكغيك ناقص إكس أنا بغيت إكس ناقص إيكغيك إذا غنعمل بواحد ناقص غتقول لي ناقص جوج إكس إيكغيك عامل لي إكس ناقص إيكغيك. راه هي اللي درت هنايا باش ما ندوخوش. صافي ملي حسبت إف لإكس ناقص إيكغيك دابا غنحسب إف لإكس ناقص إف لإيكغيك على إكس ناقص إيكغيك هي هادي هي جوج إكس ناقص إيكغيك على واحد ناقص إكس إيكغيك إكس ناقص إيكغيك. غنختزل إذا غتبقى ليا كيما هو هي هادي كيخرج لينا إذا جوج واحد ناقص إكس إيكغيك على نسينا داك المقام الكبير واحد زائد إكس أو كاري واحد زائد إيكغيك أو كاري حتى هنايا واحد زائد إكس أو كاري واحد زائد إيكغيك أو كاري وهنا واحد زائد إكس أو كاري واحد زائد إيكغيك أو كاري.
libre. السؤال الأخير déduire les variations de f sur l'intervalle 0 1 plus l'infini ثم 0 1. صافي. إذا باش ندير الفارياسيون دونك sur 5 6 المجال دونك sur 1 plus l'infini. اشنو عندي 1 plus l'infini يعني عندنا x supérieur ou égal à 0 et 1 هي نيتا 0 et y supérieur ou égal à 1 حيت عندي هنايا 1 هنا ملي جاتني صافي. اشنو خصني نأطر هادشي نجيو بعدا لهنا 1 اكس أس 2 فهو عدد موجب زائد 1 عدد موجب اذا هذا موجب اذا ما عندناش فيه مشكل هذا كبر من الصفر وحتى هذا كبر من الصفر. اذا فين بقى عندي اشكال بقى عندي الاشكال في هذه صافي. اذا هذه اللي خصني نأطر. اذا اكس كبر من 1 و يكريك كبر من 1 غنديرو الضرب ديالهم دونك اكس يكري الضرب ديالهم مادام انهم موجبين اذا كبر من يساوي 1 صافي. ثم إلا درنا رجعنا هذا الطرف إكس إكغيك ناقص 1 فهو أكبر من 0. ولكن حنا واش هادشي اللي بغينا؟ لا بغينا واحد ناقص هذا إذا غنضرب كلشي في الناقص إذا غتولي ناقص إكس إكغيك زائد 1 غتولي أصغر من 0. وإلا ضربنا في عدد موجب راه معندناش مشكل صافي. إذا جوج 1 ناقص إكس إكغيك غتولي أصغر من 0. إذا الفوق فهو سالب. إذا الطول فارياسيون ديالها دو بي إكس إكغيك غتولي أصغر من 0 وغتكتب ليه F est décroissant sur l'intervalle 1 plus l'infini صافي. ثم غنشوفو في l'intervalle الأخير دونك sur 0 1 صافي. اشنو عندي في طول فارياسيون x y اللي عندي هي جوج عامل 1 ناقص x y على 1 زائد x أو كاري 1 زائد y أو كاري. قلنا الباقة فهو عدد موجب إذا بقى لنا المشكل دايما الفوق. إذا مادام أن x تنتمي لهذا الانترفال إذا x راه محصور بين 0 و 1 ردوا البال هنايا راه مجال مغلق ماشي بحال هاهو و y حتى هو نفس الشيء 0 و 1. إذا الضرب ديالو شنو غيكون؟ إذا x y حتى هي راه أصغر من 0 و 1 حيت هادو عدد موجب معندناش إشكال. ثم إلا ضربنا كلشي في الناقص إذا ناقص إكس إكغيك غتولي محسوب ناقص 1 و 0 ثم نزيدو 1 في الطرفين ثم نزيد 1 إذا 1 ناقص إكس إكغيك إذا غنزيدها ماشي ناقص ناقص 1 زائد 1 هي 0 و 0 زائد 1 هي 1 صافي. إذا كي دايرة هادي كي دايرة الإشارة ديالها إذا 0 أصغر منها صافي. إذا ها هي دونك إلا كانت صغر من الصفر إذا هي راه إلا كانت صفر صغر من هادي إذا هادي راه كبر من الصفر دو تي إكس إكغيك أكبر من أو يساوي الصفر. alors f est croissant sur 0. وبهذا نكون قد انتهينا التمرين وموعدنا في شي فيديو آخر إن شاء الله.